الخزر قبيلة من أصل تركي عاشت في منخفض الفولجا جنوب روسيا، وكونت مملكة كان حكامها وبعض سكانها يدينون بعبادات وثنية، ولكنهم تحولوا إلى اليهودية. وينطق الاسم أحيانا خازارة كما هو الحال في العربية، ولكن ثمة دلائل على أن هناك طرائق أخرى للنطق، فهو بالعبرية كوزي وبالصينية كوزا. وربما يعود الاسم إلى الكلمة التركية قزمق بمعنى يتجول أو ينتقل كالبدوك، أو ربما يعود إلى كلمة قوز بمعنى جانب الجبل المتجه إلى الشمال. وقد وصل الخزر إلى منطقة الفولجا والقوقاز من أقصى الشرق في تاريخ ليس معروف. وإن كان آرثر كوستيلر يذكر نقلا عن برسكس رسول الإمبراطور البيزنطي لقبائل اليهود في القرن السادس الميلادي أن الخزر ظهروا على المسرح الأوروبي حوالي منتصف القرن الخامس الميلادي، باعتبارهم شعبا خاضعا لسيادة قبائل الهون. ويمكن أن يعتبروا هم والمجر وغيرهم من القبائل نسل أتيلا زعيم البرابرة الشهير. وتطلق التواريخ الروسية المعاصرة على الخزر مصطلح الأوجاريين البيض مقابل الأوجاريين السود وهم الهنغار أو المجر. وقد أدى موت أتيلا إلى ظهور فراغ كبير، وهو ما يسر عملية ظهور الخزر باعتبارهم قوة في المنطقة التي شغلوها، فقاموا بالصهر واستيعاب وقهر بعض القبائل التركية الأخرى، ثم هزموا البلغار في نهاية الأمر وأجبروهم على الهجرة. ولكن قبل استقلال الخزر الكامل في المملكة، كان الخزر يشكلون جزءا مما كان يسمى الإمبراطورية التركية الغربية، أو جزءا من أتراك التركستان، وكانوا ينظمون اتحاد قبائل تخضع لحاكم واحد هو الخاقان. ويقال إن الخزر ساروا مع سنجيبو أول خاقانات الأتراك الغربيين ضد إحدى القلاع الساسانية الفارسية. وقد استمرت المملكة التركية مدة قرن، وأصبحت كلمة تركي بعد ذلك تشير إلى الأتراك فقط دون الشعوب التركية الأخرى. كانت المملكة الخزرية تقع على المعبر الحيوي الواقع بين البحر الأسود وبحر قزوين، بين القوتين الشرقيتين العظميين في ذلك الوقت، الدولتين الإسلامية والبيزنطية. وقد أصبحت تمثل عازلا حدوديا تحمي بيزنطة من الغارات الهمجية التي تشنها قبائل الاستبس الشمالية مثل البلغار والمجر، كما أنها أوقفت التقدم الإسلامي. فقد قامت بين الخزر والعرب عدة حروب، كانت أولها في عام 642 ميلاديا، حينما أصدر الخليفة أمره للقوات الإسلامية بالهجوم على عاصمتهم بالنجار، ولكن المسلمين لم ينجحوا في مهمتهم واستشهد قائدهم عام 653. وقامت الحرب الثانية في عام 722 ميلاديا، وانتهت بهزيمة الخزر على يد مروان ابن محمد، وأسلم بعدها خاقان الخزر، ولكنه عاد وتحول إلى ديانته الأصلية. ويقول المسعودي إن الخزر قد نقلوا عاصمتهم تحت ضغط الهجمات العربية إلى أتل عند مصب نهر الفولجا بعد عام 737. ويبدو أنهم خلال الفترة بين اتخاذهم كل من بالنجر وأتل عاصمة لهم، كانت لهم عاصمة ثالثة هي سمندر. ورغم انتصارهم، لم يتمكن العرب من القضاء على مملكة الخزر بسبب المشاكل الداخلية للخلافة الأموية، ولعل هذا هو الذي أنقذ الخزر في نهاية الأمر. وتشهد فترة الحرب الثانية قيام تحالفات مع الإمبراطورية البيزنطية، ربما للرد على الهجوم الإسلامي. وقد زوج الإمبراطور البيزنطي ابنه من أميرة خزرية عام 732 ميلاديا، وكانت ثمرة هذا الزواج الإمبراطور ليو الخزري. ولا يعرف أحد بالضبط مدى اتساع مملكة الخزر، فيجعلها بعض المؤرخين مملكة صغيرة على الفولجا والدون، في حين يرى البعض الآخر أنها كانت في قمة اتساعها وتطورها في منتصف القرن الثامن، حيث شكلت مملكة مترامية الأطراف تمتد حدودها بين سواحل البحر الأسود الشمالية حتى جبال القوقاز في الجنوب. ويقول آرثر كوستيلر إن الخزر في ذروة قوتهم فرضوا الجزية على ما يزيد على 30 عشيرة وقبيلة مختلفة. ومن بين الشعوب الواقعة تحت سلطان الخزر البلغار والغز والهنغر، وسكان المستعمرات الجرمانية واليونانية في القرم، وبعض القبائل السلافية.
وكانت الجيوش الخزرية تشن غاراتها وراء مناطق سيادتها المترامية في جورجيا وأرمينيا، وتغلغلت في الأراضي العربية حتى شارفت الموصل. ولم يكن للخزر حتى القرن التاسع أي منافس لسيادتهم في المناطق الواقعة شمال البحر الأسود، وقد ظلوا القوة العظمى في النصف الجنوبي من أوروبا الشرقية مدة قرن ونصف قرن، وكانوا حاجز حماية مانع يسد ممر الأورال وقزوين بين آسيا وأوروبا. وقد صدوا طوال هذه الفترة غارات القبائل البدوية الزاحفة من الشرق، ولكن بدأ تدهور الخزر في القرن العاشر بسبب تزايد قوة قبائل البيشنج. احتفظت مملكة الخزر باستقلالها حتى القرن العاشر، حين قام حاكم كييف الأمير سفياتوسلف بالهجوم على أتلو وتحطيمها وتدمير عاصمتها عام 965 ميلاديا. ويمكن القول بأن الإمبراطورية الخزرية تهاوت تماما باعتناق الأمير الروسي فلاديمير الديانة المسيحية، فقد أدى هذا إلى ظهور تحالف مسيحي يضم بيزنطة في الغرب وروسيا في الشمال. وهذا ما جعل مملكة الخزر اليهودية تفقد قيمتها الاستراتيجية كدولة عازلة، وسقطت تماما في نهاية الأمر تحت هجمات الروس أواخر القرن العاشر. وقضى الغزو المغولي على ما تبقى من الخزر في وادي الفرجة عام 1247 ميلادي، حين اختفوا تماما كجماعة مستقلة. ويلاحظ أن دولة الخزر تقع في المنطقة التي تلتقي فيها عدة إمبراطوريات، ولم تحقق الازدهار إلا بسبب الفراغ الموجود في تلك المنطقة. وهي في هذا تشابه في كثير من الوجوه الدولة العبرانية المتحدة في الماضي، والدولة الصهيونية في العصر الحديث. وحضارة الخزر حضارة آسيوية قبلية بدائية، احتفظت بكثير من الطقوس البدائية حتى بعد أن أحرزت قدرا من التقدم. وقد عرف الخزر نظام الملكية المزدوجة المعروف بين القبائل التركية وبعض الشعوب الآسيوية، إذ كان يحكمهم الخاقان الأكبر، الذي لم يكن يظهر إلا مرة واحدة كل 4 أشهر، ولا يتحدث إلا إلى نفر محدود من الناس. وكان الخاقان موضع تبجيل كبير، ويجري تتويجه في احتفال مهيب للغاية. وقد كان دائما من سلالة ملكية، وكان المنصب يورث في العائلة، حتى لو كان الوريث شخصا عاديا فقيرا. وكانت سلطة الخاقان مطلقة، حتى أنه لو طلب إلى أحد أن يقتل نفسه لفعل. ولكن الخاقان كان في نهاية الأمر مبعدا معزولا، إذ كان نائبه كاجان بيك هو الذي يصرف شؤون الدولة، شاملة إعداد الجيوش وقيادتها. وهو الذي يظهر للعامة ويقودهم في الحروب، وهو الذي كان يمتلك كل القوى ذات التأثير. وربما كان التقسيم للسلطة بين الخاقان والبيك تقسيما للسلطتين الدينية والدنيوية، فالخاقان الأكبر صاحب السلطة الروحية المطلقة، والبيك صاحب السلطة الدنيوية الفعلية. وكانت التجارة المصدر المالي الأساسي لمملكة الخزر، حيث كانت متحكمة في الطرق التجارية الموصلة بين الشرق الأقصى والإمبراطورية البيزنطية، وكذلك في الطرق الموصلة بين العرب والبلاد السلافية. وقد كانت تفرض الضرائب على البضائع التي تمر فيها. وكانت ديانة الخزر في المراحل الأولى شامانية بدائية، يهيمن عليها الشامان الذي يدعي المقدرة على شفاء المرضى والسيطرة على الأرواح الشريرة ومعرفة الغيب. ويبدو أن الخزر أحرزوا قسطا كبيرا من التحضر قبل تهودهم، فقد تركوا خيامهم وبنوا البيوت من الحجر المحروق. كما أنهم مارسوا الزراعة، واتسع نطاق تجارتهم الدولية. وقد ازدهرت أيضا الفنون والحرف، ومنها صناعة الأزياء النسائية وصناعة الفضة. أما نمط الفن الخزري، فقد كان متأثرا بالفن الفارسي. وقد تطور نظامهم القضائي أيضا، بحيث كان في عاصمة الخزر 7 قضاة، 2 منهم للمسلمين، و2 لليهود، و2 للمسيحيين، و1 للوثنيين. بلغت مملكة الخزر أوج عظمتها وقوتها بين القرنين 8 والعاشر، وأثناء هذه الفترة اعتنق ملكها بولان ومعه 4000 من النبلاء الديانة اليهودية، وجعلها الديانة الرسمية. ويبدو أنهم عرفوا اليهودية من خلال المهاجرين اليهود، الذين فروا من اضطهاد الإمبراطورية البيزنطية في عهد هرقل في القرن 7 الميلادي.
وقد كتب ابن شبروط أحد يهود الأندلس إلى ملك الخزر حين علم بقيام هذه المملكة يسأله عن القبيلة العبرية التي ينتمي إليها. وقد أكد له الملك أن أصل الخزر تركيا وليس ساميا، ولا علاقة له بأسباط إسرائيل ال10 المفقودة ولا بفلسطين. وفي رده على ابن شبروط يذكر الملك يوسف كيف اعتنق بولان اليهودية، فيقول إنه بعث في طلب زعماء الديانات السماوية، وأقام بينهم حوارا ليشرح كل منهم دينه، وقد اقتنع الملك بعد هذه المناقشة بالدين اليهودي. وقام أحد أحفاد بولان بإصلاح ديني، فترجم العهد القديم والتلمود. ويقول كوستيلر إن يهودية بولان كانت قرائية تؤمن بالعهد القديم دون التلمود، ثم تطورت إلى يهودية حاخامية. وقد ظهر مذهب القرائين في القرن الثامن في العراق، وكان للقرائين حركة تبشيرية قوية. ومن المعروف أن القرائية ظلت في بلاد الخزر قائمة بشكل واضح حتى النهاية، ولا تزال قرى اليهود القرائين الناطقين بالتركية قائمة حتى الآن في روسيا. ولم تكن يهودية الخزر كاملة، بل احتفظوا بكثير من العادات الشامانية من تراثهم التركي البدائي. فكانوا على سبيل المثال يقتلون الملك بعد أن يحكم 40 عاما، كما أنهم كانوا يقتلون من يتولون حفر قبر الخاقان الأكبر. وقد حاول المؤرخون تفسير ظاهرة تهود الخزر، فيقال إنهم تهودوا لأسباب سياسية، حيث كانوا واقعين بين الإمبراطوريتين البيزنطية والإسلامية، وكانت الإمبراطورية الروسية حينذاك فراغا. ولكي يحتفظوا باستقلالهم، تبنوا عقيدة دينية مختلفة عن عقيدة القوتين العظميين. ويقال أيضا إن التهود كان لأسباب اقتصادية، إذ إن الخزر كانوا قد بدأوا في احتراف التجارة، وكان على من يود ممارسة هذه المهنة في هذه المناطق وغيرها أن يتهود، حتى يستفيد من شبكة الاتصالات اليهودية في العصور الوسطى، التي كانت تعتبر نظام ائتمان دولي. وقد أصبح بوسع الخزر بعد تهودهم أن يلعبوا دور الوسيط بين القوتين العظميين، إذ كان لكل منهما قوانينها وشرائعها، ولم تكن توجد بينهما قنوات اتصال، ولا يمكن لتجار كل طرف أن يعبروا إلى أرض الطرف الآخر إلا بصعوبة. ولذا كان من الضروري ظهور طرف ثالث هامشي محايد ليقوم بالنشاط التجاري بينهما. ويقال أن النخبة الحاكمة الخزرية قد تبنى ديانة سماوية توحيدية مثل اليهودية، وذلك حتى تضفي على نفسها هيبة ووقارا، وتوجد مسافة بينها وبين العبادات الشامانية البدائية السائدة، وتربط بينها وبين النخب الحاكمة في العالمين الإسلامي والمسيحي. ويرى بعض المؤرخين، ومن بينهم العالم الإسرائيلي بوليات أستاذ التاريخ اليهودي الوسيط في جامعة تل أبيب، أن يهود شرق أوروبا الإشكناز ليسوا من نسل يهود فلسطين، وإنما من نسل الخزر الذين استوطنوا هناك بعد تشرذمهم. وقد وصفهم الجغرافيون العرب بأنهم ذو بشرة بيضاء، وعيون زرقاء وشعر غزير. ومن هنا فإن مقولة يهود أوروبا من أصل خزري تركي ليست مقولة فكرية محضة تستند إلى العقل والمنطق فقط، وإنما هي مقولة تستند أيضا إلى المعطيات التاريخية المحسوسة. ومن أهم ما كتب في هذا الموضوع كتاب المؤلف الإنجليزي المجري اليهودي آرثر كوستيلر، حيث يبرهن كوستيلر على المقولة الخاصة بهجرة يهود الخزر إلى شرق أوروبا، بالإشارة إلى العلاقة الوثيقة بين الخزر والمجر، وكيف أسهم خاقان الخزر في تأسيس دولة المجر، بأن عين لقبائل المجر ملكا يخضع لسلطانه. وقد ظلت العلاقات قوية بين الشعبين إلى أن طرد المجريون من بلادهم عام 896، وعبروا سلسلة جبال الكربات، وانتزعوا المنطقة التي أصبحت موطنهم الحالي. ويبين كوستيلر كيف انضمت إلى المجريين في هجرتهم إلى هنغاريا قبائل خزرية معروفة باسم الكابار، وقادتهم إلى موطنهم الجديد. وقد استمرت العلاقة الوثيقة بين المجر والخزر حتى استقرار المجموعات الخزرية المجرية في الوطن الجديد. وقد دعا دوق تكسوني المجري عددا غير معلوم من الخزر ليستوطنوا بلاده،
ولا شك في أن نسبة كبيرة منهم كانت من اليهود. بل ويرى كوستيلر أن تدفق اليهود لم يكن على المجر بسبب العلاقات المجرية الخزرية، فهذه الهجرة كانت جزءا من هجرة أكبر، وهي الهجرة الجماعية الشمالية من الاستبس تجاه الغرب. ولذلك فهو يتحدث عن الشتات الخزري، أي انتشار اليهود من بلاد الخزر إلى أرجاء أوروبا مقابل انتشار اليهود من فلسطين. ويلاحظ كوستيلر أن اختفاء الشعب الخزري من موطنه التاريخي قد صاحبه الظهور المعاصر لأكبر تجمع يهودي في الشمال الغربي من أوروبا. ولهذا اتفق المؤرخون على أن الهجرة من خزريا قد أسهمت بالتأكيد في نمو الجماعات اليهودية البولندية. ولكن يظل هناك سؤال يتصل بحجم هذا الإسهام. وهنا يستعرض كوستيلر تاريخ يهود أوروبا فيبين ضآلة عددهم، ثم يستعرض تاريخ طرد اليهود من بلد أوروبي إلى آخر. ويشير إلى أن يهود حوض الراين كانوا ضئيل الأهمية قليلي العدد، وقد تعرضت هذه الجماعات للإبادة وتناقصت أعدادها أثناء حروب الفرنجة. أما أعضاء الجماعات اليهودية التي كان يتم تدميرها تماما فقد كانوا يتركون مكان إقامتهم بعض الوقت ثم يعودون إليه، أي أنهم لم يكونوا يهاجرون منها. وقد ظهر الطاعون الذي تفشى في الفترة من 1347 إلى 1350 وقضى على ثلث سكان أوروبا. لكل هذا يرى كوستيلر أن فكرة هجرة يهود غرب أوروبا إلى شرقها يتعذر إثباتها تاريخيا، بل إنها خرافية أو افتراض خلقه المؤرخون، وكان عليهم اختلاقه لتفسير ظاهرة ازدياد عدد يهود أوروبا الشرقية في القرن ال15 خصوصا في بولندا. وفي محاولة تفسير تزايد عدد يهود بولندا اختلق المؤرخ الروسي اليهودي دبنوف وغيره فريضة هجرة يهود غرب أوروبا إلى شرقها بسبب المذابح التي ارتكبت ضد الجماعات اليهودية إبان الحروب الصليبية. إن الحوليات المعاصرة لا تتحدث عن مثل هذه الهجرة، وذلك لجهل المؤرخين بتاريخ يهود الخزر وتاريخ هذه المرحلة التي كانت تنتقل فيها شعوب أوروبا أو قبائلها من مكان إلى آخر. أما كوستيلر فيهتم بقضية يهود الخزر باعتباره يهوديا رافضا لفكرة الاستمرار العرقي اليهودي في فلسطين، وباعتباره مدافعا عن حقه في أن يظل منتميا إلى وطنه إنجلترا. وهو يستخلص النتيجة التالية: أن الدلائل المعروضة تدعم الحجة القوية التي قدمها أولئك المؤرخون المحدثين، سواء النمساويون أو الإسرائيليون أو البولنديون، الذين أثبتوا أن الأغلبية العظمى من اليهود المعاصرين ليسوا من أصل فلسطيني وإنما من أصل قوقازي، وأن تيار الهجرات اليهودية الرئيسي لم ينبثق من حوض البحر المتوسط عبر فرنسا وألمانيا متجها نحو الشرق، ولكنه تحرك في اتجاه ثابت دائما نحو الغرب، بادئا من القوقاز عابرا أوكرانيا إلى بولندا ومنها إلى وسط أوروبا. وتحاول الصهيونية أن تؤسس نظرية الحقوق اليهودية في فلسطين على أساس عرقي، إذ تدعي أن اليهود بالمعنى العرقي شعب ارتبط دائما بفلسطين أو أرض الميعاد، وأن هذا النقاء العرقي وهذا الارتباط الأزلي بأرض الأجداد يبرران الاستيلاء على فلسطين. ولكن تهود الخزر وتهود الآدميين وغيرهم من الأقوام يمثل تحديا لهذه الفكرة الخاصة بالنقاء العرقي. فالأصل الخزري لمعظم يهود الغرب، أي الأغلبية العظمى من يهود العالم، يدحض فكرة الحقوق اليهودية التي تساند إلى أساس عرقي. ومع هذا يجب التنبيه على أن الصهيونية تعرف الهوية اليهودية الآن تعريفا أثنيا فضفاضا، ولا تركز إلا نادرا على النظرية العرقية ونظرية النقاء العرقي، كما أنها تؤسس نظرية الحق اليهودي على الارتباط الإثني والديني والحضاري وليس على الارتباط العرقي.